الله دا يشتغل حتى لو ما نشوفه. بأول هالصباح إشقد من المرات حسينا إنه الله ساكت والأمور ما تتغير؟ نصلي، ننتظر، بس الطريق يبقى نفسه. الحقيقة يا أحبائي إنه الله دا يشتغل حتى لو إحنا ما دا نشوفه. هواية أمور ربنا دا يهيئها لخيرنا وتصير بالخفاء، بالضبط مثل البذرة تحت التراب، ما تنشاف بس هي دا تنمو يوم بعد يوم. يأكد لنا الكتاب المقدس ويقول: لأن الله هو العامل فيكم أن تريدوا وأن تعملوا من أجل المسرة. رسالة فيليبي الأصحاح 2 والآية 13. إذا كنت اليوم بمرحلة انتظار، لا تفقد رجائك. اتذكر دائماً، صمت الله مو معناه غيابه، بل هو يعمل لأجلك. صديقي المستمع، كانت هاي دقيقة رجاء لليوم عبر راديو مياه الراحة. يومكم مبارك.